جبت لكم اللحمة والهبره من الصبح، جبتها ولا ما جبتها؟ بلا بلا ابن عمي جبتها، بس انا الحق علي، انا شو قلت لحالي؟ نحن عنا صحن مجدره من امبارح، بنعمل معه سلطة بيمشي الحال اليوم نقضيها يعني هيك. مجدره؟ لك رح يصير معي نفخه من ورا المجدره، لك الله لا يوفقكم، انتم بدكم تسودوا لي وشي مع اخي. بعد الحمى، لك والله ما حكيت يا ابن عمي انك عازم سلفي على الغداء. لك انا حر، لك انا حر، بعزم مين ما بدي وامتى ما بدي. ايه سيدي، من الاخر بدكم تساووا اكلة الكبة وحسابي معكم بعدين. هلا كبة؟ لك ايه، ايه كبة مقلية وكبة بالصينية وكبة مشوية وكبة لبنية وشوربة وسلطة ولبن، وهلا عملوا لنا كاسة شاي. ايه ايه ايه. لك السريع. يا اهلين وسهلين. شو شايفك جايب قهوة؟ لك أنا أخي القهوة مفيدة كثير قبل الغداء. أخي الله يرضى عليك، إذا الغداء مو جاهز أنا ما عندي مشكلة، خلص بمشي ما عندي مشكلة. لك شلون مو جاهز؟ هو اللي جاهز، بس قلت لحالي خلينا نقعد ندردشنا بكلمتين. أنو إيه ما خلينا قصة ما حكيناها لك عصام شبنا. ليش ما حكيت لها؟ لا ما حكيت لي عن قصة أبو نبيل اللي أخذ الدبسات وطلعوا مقطنين. لا إله إلا الله. صحتين أخي صحتين. معتز؟ معتز؟ شو نمت لك أخي؟ لسه ما خلص الغداء. إيه يعني تكي خذ لي تكي طريق، خذ لي طريق أخي، الله يرضى عليك خذ لي طريق. لو كنت عامل لي شي عروسة زيت وزعتر، الله وكيلك حلي على قلبي من كثر ما أكلت ملبى. معك حق أخي، معك حق، والله معك حق. شو بك عصام؟ آخ لك أخي آخ، عندي نسوان تنتين رح يجيبوا لي النقطة، رح يجيبوا لي الجلطة. بعيد الشر عنك لك أخي، بعيد الشر عنك. لك كل يوم على قال وقلنا وخنا، وليش طبختي وليش نفختي، لك طلع بلعي وما كانوا يفهموا. عم تضحك لك أخي، شمتان فيي؟ لك لا مو شماتة لك عصام، مو شماتة أعوذ بالله، بس معتر يا جوز التنتين. جاي على بالي ارمي عليهم يمين الطلاق واخلص منهم هن الجوز. دهلك عصام شو هالحكي ها؟ تف من تمك، تف من تمك لك أخي، شو القصة بهالبساطة؟ ابن عمي؟ ها معناها خلص الغداء. الحمد لله. ابن عمي بتحبوا السلطة خشنة ولا ناعمة؟ لا خشنة ناعمة، جيبوا البندورة والخيار لهون نحن بنفرمهم، سويتوا لي وشي قدام أخي الله لا يوفقكم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.